افتح كيف موضوع مهم عندنا. ايش فيكم؟ قال لعده من هو؟ قال لعده قاعد يزعر ما قاعد يشخر. اقول لك قاعد يزعر كذا بيشخر. انا بي غرفاتنا ذي جايبه اللي اسمه مين؟ امين ما سوق السياره هذا قاعد بالسعل شوي الديكور يهتز من شخيره. شد اقول لك الوكيل ترى بصراحه ما بديلين نوم يا مريض. يا جماعه الخير يمكن من التعب يشخر. شو تعب تجيب عندنا في الغرفه كلنا تعب. يبقى طالع من هنا طالع كذاك حال يبقى النار قدام شلون اطلع شو عيب شلون اطلع رجال نايم اقول له قام وما بعيب انه يشاخر علينا واحنا بنرقد وجاي لنا. عندي لك حال مو بعيب راح تنقل عيال ما ركض وخلنا احنا نسلم محلك. صيد لا حبيبي هو جاكم قال انا ميامكم قلت له حياك دام قلتوا له حياك يبقى تحملوا انتم. يا ابو علينا تدري لما يشخر لا تروح يم احتمال يشوفك قشمه. يطلع ريحه فول. اول مره انا اشوف يطلع ريحه فول يا خالي. راح شوف له شلون يطلع؟ هو شاخر تطلع زي ريحه الفول. تعال شيل اسمع شلون كذا مرتين لا جالس اقول له شايف لبن لحمي هاي لحمي قلت شفل لو بتحفر ارضيه كذا ما سويتها شغل النور شغل ليكون مختنق ذا. لا اقول لك يشخ يا امين ابوي يا امين. ها شو هيك؟ مطلع الليل ليش تقول ليش؟ شو ذا؟ ها ما تروح تنام؟ دقيقة شامل دقيقة رحم امك ترى احنا نزل ايامك ما عرفنا النوم منش خيرك. ما شاخر انا شاخر. اسمع تبي تنزوني انتم. انا قبل اروح بيتي انام. تعال نام عندنا تعال نام وسب هلكتين اللي كلهم ذلوني. بمشي انا. بيت ترى اللي واكر لا خلاص يا امين خلاص يا امين خلاص يا امين خلاص خلاص يا امين خلاص يا امين خلاص يا امين خلاص شعر كذا هجان مجنون ذا. راحت غرفاتكم راحت الغرفة. شو نسوي هذا الحين؟ ما في حل خلاص ما في حال يبغى احنا والقطيه ينقري يرقد في الشوارع راح شقته هناك. يا ضيف عندنا ما يصير يا اخوي فوزي ما يصير يا اخوي. ضيف يوم يومين ثلاثة يوم يقول لي اللي في المطبخ يقول لي الفاكهه حتى له القهوه الفاكهه ما حتى له القهوه. اسمع ذيك انكم براشة يمشي ويلق يبقى احنا ما قاعدين له يبقى يطلع من هنا. هو بس هذا هو رجال والله ونعم بس عيب انه ياكل واجد بس ياكل واجد وياخذ راحته واجد ويبي يرقد في مكان ما يعجبه. مشكلته بميزه ما ينتج. طيب بس انتوا اللي استسلمتوا له يا عمي طق عليه الباب وقل له لو سمحت اطلع برا. اسمعي دي غرفاتكم دي. ما عليك بس ما توقفنا. ما وقفكم انا مالي داخل. انا تفاهموا وياه افتح الباب. من هاي وياكم. شو تسوي؟ خلاص يا امين خلاص
خلاص خلاص خلاص. تعال من هاي وياه لا تعيش هذا ان شاء الله بدل واروح بيت. تعود ابليس تعود ابليس تعود ابليس تعود. اغاني حتى انت وياهم. شو يعني؟ انت وياهم انا مالي انت داخل. مسلط. ما ابغى. لا انا بمشي حتى انت من خلاص. لا تحدث فينا بكراسة كفك على وجهك. يجينا غرفه شعر وخلي الرجال فيكم مشوا. شعر. ضروري رجل شعر. واحد اقول توكل على الله ما تاخذ غرفة اسمها. تعال زين من عندك. لا حرقي لا حرقي. ما تعرفوا تعال. يا شباب يا شباب انت تشوف لنا حاجة تشوف لنا حاجة. يا شباب. ما بتجيب لنا واحد يشخير. اول مرة اشوف واحد يشاخر وهو راقد وهو قاعد. ايش رايك؟ يا شباب يا شباب لازم يطلع من الفيلا الصراحة. تبي الصدق أنا كلامك انت كان يرقد كل يوم هنا من الساعه تفضلوا اليوم هذه تابي قال أنا لك ندير لكم حل ندير تجتمعون عليه كلكم وتطلعونه برا الفيلا برا ولا والله ذي إذا استمر على هالوضع بكرة راح احنا نروح الحديقه ونرقد. لا وقف دقيقة. السؤال اللي انا بعرف كيف جي عندنا الغرفة هذه شو بطنيته. بس البعوض قام ياكل في خدوده وياكل في عيونه. سمع ايه بس مو بنهدي. بدو والله لازم تطلعونه والله. اسمع تتفقون عليه كلكم مع ابو محمد وابو كبريت وتدخلون عليه الغرفة ورنوه رن وطلعوه ولا محمد يتحكم فينا في زوده والله. محمد يا شو اسمه مشخرة. لا وين قاعد محل قام يركض انك على البعوض قام يركضين فوق رقد يمنا. لا فيري يسمونه امين. جاهز عقالك جاهز مو قام اقول لك ذا مين شي سايق تسوي له بالعربي خذ غرفة الشباب من اعطاه اياه فداخل بالقوة. هو جي عندنا اسكت انت تطمن. اسمع يسولف ويانا. قال انا والله قام ما سوالف مع استحينا من نقول له قام وهو يرقد برا هنا. صحيح عرفت. ومحمد قام طلع من الغرفة احسن له. صحيح. خليه يرقد تحت. صحيح يا والما رقد تحت ترى بليص وجهه. يا ابو محمد قال لي ما في احد رجال ولا في احد. لا هو قال عدنان مو برجال قال هو قال هالكلام. قال ومحمد وقف. وخلف قام وياهم قام والله ما يقدرون عليه والله ما يقدرون عليه يلا كلهم يجتمعون عليه. صحيح قال شنب على الطاولة. عندك خلاص بعيد ما ينضرب. والله ما ادري المال عندك شو اسمه يا اخوي امين خلاص يا اخوي امين خلاص تعال انا عندي لك غرفه لحالك عندي لك غرفه لحالك تعال راح هذيك الغرفه اللي على اليسار راح الله اعطيك الفاكهه والجع والبطيخ والموز والفندي استريح والمانجا. استريح انا اعطيك يا مريض اهتم فيك. الله شفت شلون مهتم فيك؟ ابي تتقعد انك مريض عشان الله يشفيك. بس دقيقه ها في شيء غلط. شنو؟ ديش جاب يتكلم كذا عشان لان خياره ما تتثرم خيار ما يصلح تغرف من الفواكه. ليش ما قطعت؟ طيب اروح اقطع وجهي. راح
راح اقطع. لا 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 تقطع لا تقطع بس الله يعطيك حاضر العافية. لك انا بعد شو الله تسوي؟ يعطيك العافيه ولد عمي انت ابدعت صراحه في الصحن وذا بس الخيار ما يحطونه. ايش فيك يبا؟ ابيك تذوق ايه ذي ايش رايك فيها؟ الحين يوم تقطع لبست جلافز؟ الله لبست جلافز ولا ما لبست؟ لبست غفص اكيد؟ اكيد ايه. ايه شوف اكل ايه اكل احمد الله. ايش فيك؟ عندي يدين اكل انا ايش فيك؟ زين امسك يلا. ايه ابد عليك انا. ايه تدري ان انا اكثر واحد يغلق في الجروب. ايه اوه دقيقه انا اغسل دقيقه. ما يحتاج اكل بديني خلاص ما ينبح يحتاج. لا لازم دقيقة. اسكت. وين الشوكه وديته؟ لا ما توصل طلعت انا. ايه طاحت على القصدي. دخل غسل. تعال يبا طاحت على القصدي. تعال يا عويدل. بكتيريا. ايه طيب. شفت شلون؟ ايه الجحه والهنديه والمانجا. ايه زين وشوف شيء بعد غير في كنا نفسك تاكل اكل اذا لا انا ما بنفسي انا جايب لك. ايه انا جايب لك ضق ذي الفراوله اعطونا لك فيها. شنو انت زارعها انت؟ انا منقيها. ما نزرع فيك. طيب خلاص يا ولد عمي مو انا الحين بنام مو بكفو. تستنى عيون ولا شلون؟ ولا انا اكل ولا اخلي لك؟ قدر. مو بكفو والله. انا مو بكفو. لا مو بكفو. افا مو بكفو انت. تعال مو بتجيبها لي ها؟ يلا خلك رجال. خلك راجل محترم ولا شيله. ان شاء الله. لا ايام سوري. شنو؟ ايام سوري يعني تاسف. ايه ايام سوري. يلا صباح الخير. حياك انا بروح انام. ايه بعد ما بنام ما بقش على الصلاه صلي ونام. حلو تبي شاي؟ جزاك الله الف خير يا ابو عبد العزيز. تبي شاي؟ لا لا ما ابي شيء. خدم ولا شاي؟ انا دلك يا عمي اغليك. انت روحي اللي تحكي بين جنبي وقلبي. ايه وقلبي انفتح لك انفتاحا. كذاب. وانت كذاب. لا لا خلاص صادق قفل الباب وراك سكر الباب وراك. انا قفل الباب ولا انت اللي تقفل الباب؟ سكره يعني. سكر قفله. ان شاء الله شنو طارد اقول بيضي؟ انت ايش تابي انت؟ شو اللي تمر شنو عليك؟ طارد اقول؟ اي طارده. شو اللي تابي طارده. شكرا. شكرا بعد ثانيه. شكرا بعد ثالثه. شكرا. يلا بس خلاص. ابى اعرف شو ضحكك. شو ضحكك؟ طلعت الفواكه هذه من عيوني. شوف عويد اللي انت ما ينفع وياك الا كذا. متاكد؟ صدق بس على وجهك.